كل ما نوض صباح نستقهوى الشوكابيك الحليب، نتفكر رمضان، قاعد نقول ياه dans même pas un mois راح تنوضي. شتي كيما كان ريقك ناشف، شربتي الماء واستقهويتي، تقعدي هكا حتى العشيه. راني نستبن كل لحظة من لحظات الابتداج تاعي. تخلينا ننوض بالصحة والهنا. J'ai hâte, même si j'ai peur, mais j'ai hâte. Look يهبل، واو le look de malade. ومن تحت بيجاما. راني رايحة للحمام، خلاص نحي الثقاف على عمري مع هاد الشتيوه، نروحو نسخنو عظيماتنا نكيسو. انا رايحين انا ورانيا وسارة واحد الحمام وين جاي في الجولف، حمام à l'ancienne classique. طيبت الحمام، درنا الكاسه نسخنو bien. انا عندي شحال تسخني باش ديري الكاسه؟ ساعة واحد 15 minutes. 15 فيه سونا، ديري سونا bien sûr. خلاص نديرو الصونا ونكيسو. عباك واحد النهار لازم نحكي هادي ما نحكيها لكمش ليكم. ونضبب tellement كان الحمام سخون. شوفوا شعري مازالو شامخ. حمام incroyable. شوفوا وجهي خرجوا لي لا غير بنت. كيف على البنات بنت؟ صبروا نمسح التليفون. هكذا خير. وحمام تفكرني في يامات زمان، وفهمت باللي vive الحمام هذا تاع كاع كيف كيف. واش بيها الكروسه؟ شوفوا les essuie-glaces تاعي بلوكاو هكا. كندخلوا للدار نشربوا فيها قهيوه، ناكلوا les céréales. هيا يلا.